بهذا الفيديو رح نحكي عن المقدمة الثانية من مؤلف الكتاب. نسبة كبيرة من الناس اللي بتدور على أسباب السعادة وعلى طرق عملية لحتى تتحرر من المشاعر السلبية وتحقق أحلامها وطموحاتها بدها طرق يمكن إثباتها بالدليل العلمي، يعني شيء بيشبه التجارب المخبرية. بمعنى آخر، إذا حدا اقترح عليهم أي طريقة يتبعوها ليعيشوا بسعادة، مثل إنه يغيروا المكان اللي عايشين فيه أو يغيروا الوسط الاجتماعي المحيط فيهم، فأول سؤال بيخطر على بالهم إنه شو الدليل العلمي إنه هاي الطريقة هي الحل. ولكن نقطة الضعف بالدليل العلمي إنه لحد هلأ ما قدرت تفسر حالات شفاء لظروف صحية خطيرة كانت تعتبر إما نهائية أو دائمة، مثل حالات شفاء من الشلل أو حالات شفاء من السرطان بعد ما انتشر بمعظم أعضاء الجسم. الدليل العلمي بيسمي هاي الحالات بالشفاء التلقائي، لأنه كل التحاليل المخبرية والصور والأشعة ما بتترك أي مجال للشك بأنه هاي حالات مستحيلة الشفاء. Well, it's been a long journey. In 2002, an oncology nurse at Mass General came to me and said that she had just been diagnosed with pancreatic cancer and told that she had a few months to live. She began calling me from a healing center saying that she was seeing some amazing recoveries and asked me to look into it. I was a new faculty member at Harvard and medical director, and I was skeptical. I didn't think anything real was going on. But she was stubborn, and so she began having people call me from around the country saying that they had experienced some amazing healings and they had medical evidence for that, and did I want to see the evidence? And I continued to say no, but eventually I did look into it, and it's changed my life professionally and personally to look at these stories. مؤلف الكتاب بيخبرنا إنه حالات الشفاء هاي ما لها عفوية أو تلقائية، وهذا الشيء بيّن معه من خلال تعامله مع أشخاص تعافوا من هذا النوع من الأمراض، ومن خلال أبحاثه المستمرة بمجالات علمية متنوعة مثل تصوير الدماغ، المرونة العصبية، علم الوراثة اللاجينية، وعلم المناعة العصبية النفسية. طيب شو السبب إنه الدليل العلمي ما قدر يلاقي تفسير لهي الحالات؟ باختصار، لأنه ما أخذ بعين الاعتبار الترابط الوثيق بين العقل والمادة. لما بقول العقل بقصد فيها الأفكار المخزنة بالدماغ، يعني السوفت وير. شو بقصد بالترابط بين العقل والمادة؟ الإنسان لما يركز على فكرة محددة ويعيد التفكير فيها بشكل متكرر، فهذا الشيء رح يغير بالدماغ وبالجسم نفسه. وبناء على هاي الأفكار سواء كانت إيجابية أو سلبية، فالجسم يا أما بيتعافى من أمراض خطيرة وبيعيش لفترة أطول، أو بيعاني من أمراض جديدة. بهذا الكتاب رح نتعلم كيف بنقدر نطبق هاي المبادئ مو بس على أجسامنا، وإنما على كل جانب من جوانب حياتنا. Breaking the Habit of Being Yourself هو تاني كتاب بينشره المؤلف بعد الكتاب الأول Evolve Your Brain. اللي بيميز هذا الكتاب عن اللي قبله إنه الكاتب بيعطينا طرق عملية وخطوات إرشادية لتحرير الدماغ من الأفكار السلبية. رح نحكي عنها بالتفصيل بالفقرات الأخيرة من الكتاب، وبدي إياكم تطمنوا لأنه مو شرط تكونوا فاهمانين الكتاب الأول لتفهموا على الكتاب الثاني. بهذا الكتاب رح نتعرف على مجموعة من الأشخاص اللي قدروا يتعافوا بشكل كامل من أمراض خطيرة أو من صدمات نفسية قديمة، وأشخاص قدروا يحلوا مشاكل مستعصية وقدروا يخلقوا فرص جديدة بحياتهم. هذا الكتاب بيستثمر بجزء كبير من العلوم الحديثة والمبادئ الفلسفية القديمة بهدف الوصول لحياة مليئة بالسعادة والنجاح. كلنا لاحظنا انه بالفترة الأخيرة صرنا نحس انه العلم بمكان والروحانيات بمكان تاني. اللي بيحكي عن العلم بيتجنب الحديث عن الروحانيات، واللي بيحكي عن الأمور الروحية بيتجنب الحديث عن العلم، كأنه في صراع محتدم بين العلم والروحانيات. أنا بعتبر انه هذا الكتاب قدر بكل براعة انه يسد الفجوة الكبيرة بين العلم والروحانيات. قدر الكاتب بالاعتماد على مبادئ فيزياء الكم انه يقنعني انه الخير اللي بيقدمه الإنسان لهالكوكب بينعكس عليه بالخير، وهذا الشيء رح نحكي عنه بالتفصيل بالفصل الأول من الكتاب. لهيك بنهاية هذا الكتاب رح تحس حالك عالم متصوف بنفس الوقت، وما رح تحس انه في تناقض بين الاثنين. رح تعيش الشعور الحقيقي للحرية، ورح تتحرر من كل المعتقدات اللي خلتك تشوف الواقع بشكل مشوه، ورح تجني بالتأكيد ثمار مجهودك، وهذا الشيء اللي بتمناه من كل قلبي. إذا بذلت جهد كبير بتغيير عالمك الداخلي من الأفكار والمشاعر، فالبيئة الخارجية رح تستجيب بشكل تلقائي لعالمك الداخلي، ورح تورجيك بشكل واضح انه دماغك لعب دور كبير بتغيير الواقع. ما لازم نستنى العلم ليعطينا الإذن بتجريب شيء غير مألوف، لأنه إذا فكرنا بهي الطريقة فنحن عم نحول العلم لدين جديد. لازم نتحلى بالشجاعة الكافية لنفكر بشكل متكرر تفكير خارج الصندوق،
هذا الشيء رح يحطنا بأول الطريق لاكتساب قوة حقيقية وتفجير طاقات لا متناهية من الإبداع والتفكير الحر. التمكين الحقيقي والقوة الحقيقية بتبلش لما نفكر بعمق بمعتقداتنا اللي هي على الأغلب خليط من الثقافة والدين والمجتمع والتعليم والعائلة ووسائل الإعلام والتلفزيون والسوشيال ميديا وحتى الجينات. لازم نقارن الأفكار القديمة ببعض النماذج الجديدة اللي ممكن تخدمنا بشكل أفضل. كلكم شايفين إنه الأنظمة السياسية عم تتساقط والكوكب مهدد بخطر إنه ينهار نتيجة الظروف البيئية والمناخية، فحان الوقت إنه يظهر شيء جديد بكل المجالات، بالسياسة والاقتصاد والدين والطب والتعليم وعلاقتنا بالبيئة. أنا بعرف إنه ترك الحياة المألوفة والتوجه لشيء جديد مو شيء سهل، مثل لما نسبح بعكس التيار، وبصراحة أكتر هو شيء مو مريح أبدا. رح نواجه من خلاله السخرية والتهميش والمعارضة والتحقير من الأشخاص اللي بيتشبثوا بمعتقداتهم. بس كل الأشخاص المؤثرين انوصفوا بالزنادقة والحمقى. هدول الأشخاص ما تبنوا أفكار مطابقة للواقع، وإنما أفكارهم ما كانت موجودة إلا بأدمغتهم. يبدو أنه الطبيعة البشرية بتخلينا نستمر برفض التغيير لحد ما تصير الأمور سيئة للغاية ونحس أنه ما عاد قادرين نكمل الطريق، وهذا الشيء بينطبق على الفرد مثل ما بينطبق على المجتمع. نحن بنستنى الأزمات والصدمات والخسارة والمرض قبل ما نبلش نفكر بمين نحن وشو عم نعمل، كيف عايشين، شو هو شعورنا الحقيقي، بشو منآمن، شو بنعرف، كيف منفكر. السؤال البديهي هو ليش الانتظار؟ بالفيديو القادم رح نمرق على كل فقرة من فقرات الكتاب قبل ما نشرح كل فقرة بالتفصيل، وكالعادة بتمنى لكم حياة سعيدة. سلام.